منو ده الذكي؟ من يوم انت تشتغل؟ مش طبيعي. انتوا مش ذاتكم. انتوا مسلمين؟ لا شنو؟ انتوا ولا هم الاسلام. انت روح انا راح ابقى يمه. احنا مو اسلام مو؟ ما تحكي؟ مرتد؟ خائن. من مو اسلام؟ ما اشوفك من الاسلام. خونه. ما اعرفك واحد يا سعد. الله يخليك سعد.